Salam alaikum. Alors maintenant, on va voir le dernier document, les documents des ventes. Donc bien sûr, on a le bon de livraison, mais dans la facture. باش نفاكتوري هادشي اللي بان يعني نعطيو لا فاكتور للكليون يخلصنا حتى هو وندفعوها لا كونطابيليتي. دونك ضروري خصنا اون فاكتور. الوغ بوغ لا فاكتور نشوفو هنا شنو عندنا. Donc, كيما شفتو مور لا livraison, le bon de livraison, il a décidé le 17 envoyer une facture numéro 28 au client à la suite à la livraison du 16/1 2020, référence BL numéro 18. D'accord. Donc, à BL, اللي صيفطنا نديرو la facture ديالو من بعد نشوفو les conditions. D'accord. Alors عندنا في اللوجيسيال فاش كيكون عندي un bon de livraison ميمكنليش نصوب لا فاكتور. خصني ندير ترانسفورمي داك لو بون دو ليفريزون في فاكتور. الا صوبنا لا فاكتور ما غاديش يعرفها اللوجيسيال ديال هذيك لا فاكتور لا فاكتوراسيون ديال هاد البون دو ليفريزون وما ينقصناش من ستوك. ما عندوش باش يعرف. دونك الا صوبت اون فاكتور كيعاود حتى هي ينقصها من ستوك. الا لقيت له ستوك اللي كان عندي هو هذا 6 6 6 بوغ شاك ارتيكل. ندير انا بحال اللي ما فراسي ما نعاودو اون فا كريي لا فاكتور اي اون فا فوار لو شونجمون اللي وقع. نعاودو نفيريفيو لافونتير ونلقاو 6 pour chaque article. Donc 3 articles. Donc il y a 6, 6, 6. C'est bon. Maintenant, on va créer la facture. En même temps, on va voir comment créer une facture. Donc ajouter un nouvel élément, facture. OK. Alors la date du facture, elle a le 17 1 2020. Numéro de facture, elle a 28. Facture de vente, 28. كيما شفتو ديما كندير لابريفياسيون فاكتور فونت كنتعشى ندير فاكتور داشا. من الاحسن يعني ماشي اوبليغاتوار ولكن من الاحسن تطبق لابريفياسيون في الاول ديال الدوكيمون. كيما شتي هنا هما كيبانوا لي من هاد لي زابريفياسيون كيبان لي شنو هو الدوكيمون. لو كليون قلنا العالمي. اوكي. الوغ لي زارتيكل اللي عندي اورديناتور دو بيرو اش بي جوج، اورديناتور بورتابل سوني جوج. إلا شتيو هنايا كيعطينا لو بري دو فونت ماشي لو بري داشا. شتي اللوجيسيال باش زوين هانتو كيعطيك لو بري اللي درنا في الارتيكل باش كنبيعو اوتوماتيكمون كيعطينا. يعني ما نحتاجش نفكر انا بشحال كنبيع هاد الارتيكل ولا ماشي بشحال. صافي كدير لا ريفيرونس كدير طابيلاسيون كيعطيك ديزينياسيون لو بري دو فونت ولا كونتيتي كيخلينا نشونجيوها نديرو 4. دونك حنا درنا لي زارتيكل اللي عندنا في لا فاكتور. نزيدو حتى ديك لي كونديسيون ميم طون. دونك عندنا دو غوميز الى شفتو هنايا 5% اورديناتور دو بيرو 2% لسوني. نمشيو اورديناتور دو بيرو هو هذا. دونك هادي بلاصة لا غوميز. الا كان عندي شي روميز كنديرها هنايا 5%. هنايا 2%. داكوغ. عندنا اسكونت. فوالا هو ليسكونت عندنا 1%. دونك pour voir l'escompte كنجيو لهنايا فالوريزاسيون دي دوكيمون عند لامبريمونت وكنكليكيو كنلقى طو ديسكونت وكندير غير طو. شتي هنا كيكون حاسب لي الفالور تاكس اللي هو هذا. كيما شفتو هنا راه هاد 5% راه نقصات. بيان سور هنا هاد لو مونطون اور تاكس حتى 2% حتى هي راه نقصات. الوغ هنا عندي ديسكونت ندير 1%. غادي يبقى لي ان شونجمون بين هاد جوج لي مونطون يعني لو نيت غيجيني ناقص 1%. اونطري فوالا ما هو نقص لي 1%. 1% ديال هاد لو مونطون لو توتال اور تاكس هو لا باز. دونك 1% ديالو هي هاد 506.20 كينقص لنا من هاد لو مونطون وكيولي لنا هذا هو اللي كيولي لا باز ديال التي في ا. ها هو التي في ا 20% هي هاديك بلس هاديك كتعطينا التي تي سي. كيما شفتو التي في ا اللي ديجا كالكولي. علاش كالكولي؟ حيت صوبت في لي فامي دارتيكل الفونت والتاكس والاشا والتاكس. دونك داكشي علاش قلنا نصوبوهم في لي فامي دارتيكل. داكشي علاش كنلقاو التي في ا مصوب. نفيريفيوها فين صوبنا داك في لي فامي دارتيكل فين صوبنا الفونت والتاكس. وي داكوغ اسيدي. حنا صوبنا لا فاكتور ديالنا بلي كونديسيون اللي مطلوبين منا لي وميز و لي سكونت و التي في ا. تري بيان. بون
pour vérifier TVA كنجيو لنا لهنايا d'accord pour imprimer le document الا بغيت imprimer la facture انا ديما في الفونت facture client ها اوكي وغادي يبان لي هنايا لي روميز اللي درتها هما لي روميز pour chaque article هذا لو troisième ما فيهش روميز وهنايا لتحت ها لي سكونت وها التي في ا وها لو بوطون تي تي سي ou bien l'unité P ok donc هكا نقدر امبريمي لا فاكتور ونصيفطها للو كليون مي لو بروبليم شنو هو نفيريفيو دابا الانفونتير نشوفو الا كاين شونجمون ولا لا ايتا انفونتير كانوا 6 6 6 مازال عاقلين دونك دابا نشوفو شحال غنلقاو 4 4 جوج شنو معناتها هاد 6 موان 2 بحال هادي وهاد 6 موان 2 وهاد 6 موان 4 هي ديك لي مونطون اللي لقيتي هما اللي بانو لنا 6 موان 4 2 6 موان 2 4 6 موان 2 4 دونك 4 4 4 4 4 جوج باردون علاش حيت عاود اللوجيسيال بحال اللي ما عرفش هو ديك لا فاكتور ديال ديك البون دو ليفريزون لا فاكتور عاود صوبها من الاول حتى هي ونقص لنا لي ميم كونتيتي 2 2 4 نقصهم باش لقينا هاد لا كونتيتي داكور اي بيان سور سي فو ميمكنليش نخدم هكا دونك نحيدو خصني يبقاو لي ديما 6 6 6 باش نفيريفيو مزيان يبان لنا شنو وقع غادي نمشيو لي موفمون اللي كنا ديجا شفنا في لا فيديو اللي دازت باش كيبان لنا لي موفمون اللي وقعو بور شاك ارتيكل دونك هاد الارتيكل عندي 10 في كوموند في فيرمون هي موان 2 عطاتنا 8 درنا اوبيراسيون فونت صيفطنا مع ان بون دو ليفريزون دونك صوت البون دو ليفريزون نقص لي 2 بقات 6 ولا فاكتور حتى هي نقص لي عليها 2 بقات 4 فهمتو دابا شنو هو المشكل حتى هنايا لا ميم شوز ها هي بون ليفريزون لا فاكتور حتى هنايا ها هي دخلنا 10 في الستوك درنا بون ليفريزون موان 4 عطانا 6 وزدنا لا فاكتور موان 4 عطانا 2 دونك لا سوليسيون شنو هي نشدو هاد لو بون دو ليفريزون ونديرو له ترانسفورمي اون فاكتور كوم سا اللوجيسيال كيعرف هاد لا فاكتور ديال هاد البي ال ما يعاودش يدير لنا لو موفمون حيت لي دوكيمون اللي كيديروا لي ان موفمون في الستوك هما البون دو ليفريزون ولا فاكتور الا صوبتهم بجوج راه بيان سور غيوقع لي ان موفمون دونك فاش كتكون عندي لا فاكتور بوحدها غنصوبها بهاد لا ميثود اللي شفنا دابا الا ما كانش قبل منا ان بون دو ليفريزون الا كان قبل منا ان بون de livraison, ندير داك لو بون de livraison transformé. Donc maintenant, on va supprimer هاد لا فاكتور. En même temps, حنا شفنا كيفاش كنديروا لا كرياسيون ديالها. استفدنا من هاد الانفورماسيون. إلا رجعت للانفونتير نلقى سي بون، نلقى لي كونتيتي تقادو. ها 6 6 6 كيف ما كنا باغيينهم، كيف ما كانوا من قبل. حيت اون فوا كتسوبريمي الدوكيمون صافي كيتحيد داكشي اللي دابا غندخلو للبون de livraison وغنجيو لهنا لهاد البوطون ترانسفورمي لو دوكيمون. فاش كتكليكي عليه ها هو كيعطيك ديريكتومون فاكتور حيت هي اللي جايه من البون de livraison. غنديرو هنا لا دات باردون لو نيميرو دو بيس 28 وهنا نديرو لا دات اللي هي لو 17 1 2020 اوكي. هنا لا دات وهنا نيميرو دو بيس وكنكوشيو هاد لا كاز كونسيرفي لو دوفي دوريجين اوكي كوم سا شنو يبقى باش ندير اوكي هاد لو بون دو ليفريزون غيترانسفورما غيتحيد تماسكا وغيولي اون فاكتور. مي الا سوبريميت لا فاكتور كيما درت دابا سوبريميت ديك لا فاكتور الا سوبريميت هاد لا فاكتور غادي يرجع لي هاد البون ليفريزون عاود يبان وعاد نقدر نحيدو حتى هو نسوبريمي. دونك هي كيتماسكا وإلا حيدت الفاكتور كيرجع ندير اوكي اي فوالا كيما شفتو مبقاش هنا بي ال رجع اف ا يعني فاكتور. ها هي فاكتور على لا دات تاع نيميرو دو بياس لو كليون وها لي زارتيكل اللي عندي داكوغ. غيبقى لي لي روميز نزيدهم نزيد لي روميز بور شاك ارتيكل. دونك هذا عنده 5% هذا جوج. الا شفتو هانتوما شحال عندي المونطون 24000. اون فوا غنكتب هاد 2 غادي تشونجا هاد المونطون ندير اونطري ها هي تشونجات مبقاتش 24000
رجعت 23520 يعني كينقص لي اوتوماتيكمون اللوجيسيال داك 2%. شنو عندنا 5 و 2 و 1% في لي سكونت. نمشي بعاود لي سكونت ونديرو 1%. حيت هادشي ما كيتصوبليش بترانسفورماسيون حيت ما صوبتوش في البون ليفريزون. وكان كان عندي في البون ليفريزون مصوب غيدوز حتى هو في الترانسفورماسيون غيدوز ديريكتومون لا فاكتور. مي ما كنتش مصوبو في البون ليفريزون بيان سور هادشي كنصوبوه حتى الفاكتوراسيون. دونك كنصوبوه دابا 1% هنايا اونطري وغادي يعطينا 1% ديسكونت و TVA 20%. Comme ça, ما غاديش نلقى ان شونجمون في ستوك. On va vérifier. Ça pour chaque article. D'accord? Donc le changement ما كاينش. هما اللي عندنا هما اللي كانوا عندنا. ونقد نشوف حتى لي موفمون باش نعرف شنو كيدير اللوجيسيال. دونك الا شفنا نقدروا فيريفيو ان سول ارتيكل. الا شفنا هنايا هذا الفيرمون سي بون. هذا هو بون دو ليفريزون مي درناه سو فورم دين فاكتور ترانسفورمي هذاك البون ليفريزون ان فاكتور. ها هي اف في 28 موان 2 عطانا 6. لا ميم شوز انا بي ال فاكتور موان 2 6 وهنايا موان 4 6. فوالا ما بقاولناش بليزيور موفمون يعني ديال البي ال وديال لا فاكتور. كوم سا حنا شفنا كيفاش نكرييو اون فاكتور وكيفاش نترانسفورميو ان دوكيمون فيغ ان اوتر دوكيمون. بحال هنايا درنا ترانسفورماسيون ديال لو بون دو ليفريزون فيغ اون فاكتور. و بيان سور صوبنا حتى لي روميز و لي سكونت و فيريفينا التيفيا و درنا لامبريسيون ديال لا فاكتور. نعاودو لامبريسيون بور لا ديرنيير فوا فاكتور كليون. اوكي دونك كيما شفتو هادي روميز كيبانو لي ها لي سكونت و التيفيا. هذا هو اللي مهم خصني نفيريفيه يكون خارج لي التيفيا يعني ماشي بحال لور طاكس بحال تي تي سي. دونك تكون لا طاكس كاينه. هنا الفوق لي زانفورماسيون ديال لا سوسيتي و ديال لو كليون و ديال لا فاكتور. جيسبر تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو يكون هادشي فاتكم. بيان سور si vous avez des questions vous me laissez des commentaires نجاوبكم عليهم. et merci pour votre attention.